غنية متاع راب قلبت الدنيا في المغرب، في 3 ايام كهو عملت اكثر من 7 ملايين مشاهدة. اليوم باش نهدروا على ديزي دروس مع العشران، يعني فما زوز اسباب اللي خلت الاغنية هذه تمشي viral وتنجح: الكلمات واعرة والكليب واعر. اول حاجه، كلمات الاغنية عجبت المغاربه، قالوا اللي هي توصف المعاناة والمشاكل اللي موجودة في المجتمع المغربي. واش رضا بينا القبر، واش قبل لينا البحر، المغرب ديالنا احسن بلاد وطلع جولينا. ثاني حاجه، كلمات الاغنية فيهم برشا كلاشات، وماك تعرفوا عاد الناس ما تحبش الكلاشات والبيفات جمله. ديزي دروس كلاشا الحكومه، كيفاش باغي تربي مغاربة باغي تعرف كيفاش تهدر او اي. كلاشا فنانين اخرين. باغي ال beef ساعة ما كتبش سلم عليك مصطفى جاتا لان البجوج ديال كوسينات تكات. Vous n'aurez jamais la même taille. البجوج ديال كوسينات البيرو هكا spécimen. J'cris سقلاوي t'as tout fourré، قسما عظما que je suis pas bourré. كلاشا الاعلام. عمرني جقت في جيبوك دمخ اللحية ديال الامام. حسيلو عداها يكلاشي ويرش. كلمات الاغنية كوم والكليب كوم اخر، خاطر الكليب هذايا من احسن الكليبات اللي تنجم تتفرج فيهم من كليبات الراب في الوطن العربي. الكليب هذايا ظاهر اللي هما محضرين له بالكدا، خدموا ال pre-production على قاعدة واهتموا بالكبيره والصغيرة قبل ما يبداو يصوروا، سواء كان من البلاصه، ال make-up و les accessoires، ولا من الديكور والبلايص اللي صوروا فيهم. اكثر من 5 مواقع تصوير صوروا فيهم، واكثر من 4 شخصيات خدموهم في نفس كليب. هذه حاجة مش سهلة وتستحق برشا مجهود، فقد ما تثبت في التفاصيل اللي في الكليب قد ما تعرف المجهود الكبير اللي بذلوه. بالنسبة للمؤثرات البصرية خرجت واقعيه، وين انت كمشاهد عادي صعيب انك تطلع المشهد هذاك فيه CGI، يعني فيه مؤثرات بصريه. ال découpage technique زاد كان ناجح، وين اعطاه كل shot حقها وبلاصتها الصحيحة في الكليب، وهذا بالتوازي مع كلمات الاغنية مع des transitions smooth على الاخر. خدمة احترافية ما فيهاش حتى défaut، وين ساعات ما تشلقش بروحك وقت اللي يهزك من shot ل shot اخرى، ولا نفس ال shot يبدل فيها حاجات. اما حاجة من الحاجات اللي ما فهمتهمش في ال shot هذه، في شنو قاعدين يعملوا للفلوس وشنو معناها وشنو يقصدوا بها. لنا زاد كيف كيف شنو يقصد بها كي حط ثلاثة فئات هذوما في الحبس. كان انت تعرف شنو يقصد بهم، ما تنساش باش تكتب لنا تعليق ويجا خلينا نضيفوك بحذنا في اليوتيوب، خاطر في فيديو تيك توك ما نجموش نحكيو كل شيء. بالطبيعة ما تنساش باش تقول لنا رايك على ديزي دروس، شنو رايك في الكليب هذا، وشكون المغني ولا ال rappeur اللي تحبني نحكي عليه المرة الجاية.